ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله تبارك الله. أبا ماجد أبا ماجد حييت يا أبا ماجد. حياك. المكان هناك طبيعي. نعم هناك في جلسة أرضية كذا شعبية عادية. إيه جيت أنا هنا اللي في الملعب فوق صح؟ لعب أطفال. أيوة صح لقيت من يوم. لا كرفتوه بحارة ثانية غير هذه هذه بس فيها تدخل كذا طبيعي كذا يحطوا لك فرشات. ما شاء الله. ايش اسمها يا هذه هورا هورا بحيرة هورا ما شاء الله. هذه في ناس يسودون فيها سمك؟ يسودون على خفيف.